على بالك باللي اي حاجة يخربوا فيها الجزائريين ولا يتدخلوا فيها الجزائريين تولي tendance في العالم. اي joueur راه بيولي مشهور ولا بيطلع ال compte تاعه ولا بيطلع المواقع التواصل تاعه الاجتماعية يخرب في الجزائريين. joueur يهضر على الجزائريين يولي tendance. شخصية في العالم تبغي تشيع يهضروا على الجزائريين يدخلوا فيها الجزائريين. Joueur، équipe، اي حاجة يدخلوا فيها الجزائريين تولي tendance في العالم. هذا اللي راكم تشوفوا فيه هنا هذاك المناصر المشهور اللي كان تاع الكونغو اللي كان Coupe d'Afrique كاع العام، هو 90 دقيقة هو رافد يديه. هاد الخطرة ولا tendance بسبب من؟ بسبب الجزائريين. وكي كملت ال partie تاعهم contre نا وقصيناهم خرجناهم من Coupe d'Afrique، هذا المناصر المشهور رئيس الدولة تاع الكونغو عطاه هذا اللوطو الفخمه كما راهم كاتبين في العنوان: رئيس الكونغو يهدي هذا المناصر سيارة فخمه. بسبب من؟ هذا شكون اللي شيعه وشكون اللي ولا عارفه؟ بسبب les Algériens هذا ولا مشهور في العالم.